السلام عليكم. أنا اسمي كريمة كرم. بمناسبة الغلاء أنا عايزة أقول لكم إن الطماطم هتوصل في رمضان ل20 جنيه الكيلو. وهتقولوا كريمة قالت لكم. الطماطم اللي من دول في السوق طماطم حلوة كده وحمرة، ده الموسم بتاعها بيبقى في فصل الشتاء. الكيلو منها ب6 و7 جنيه. في رمضان هيعلى سعرها جامد جدا. فأنا فكرت إن أنا هنعمل طريقتين لتخزين الطماطم. تمام، هتعجبكم خالص. قبل ما أبدأ الفيديو أحب تنزلوا تدعموني باللايك وكمان تعملوا اشتراك بالقناة. تمام. بالنسبه الطماطم لما نيجي نقيها تبقى طماطم حمراء. تمام. الطماطم بنجيبها بنغسلها كويس جدا بالميه. تمام. بعد كده بقى ببتدي الطريقه الاولى في التخزين الطماطم. هبتدي اقطعها. تمام بالشكل دوت. تقطعوها مكعبات، تقطعوها مربعات، المهم تقطعوها قطع صغيره. تمام. عايزه اقول لكم على حاجه برضك، ان الموسم بتاع الطماطم بيبقى في الشتاء، اللي هي الطماطم الجبليه، الطماطم بتاعه الجبل. الطماطم ديت بتميز انها طماطم بتبقى حمرة جدا. فلو جبنا الطماطم في فصل الشتاء وخزناها هيبقى حاجه كويسه جدا. بعد ما قطعت كل الطماطم بالشكل دوت بحطها على النار. تمام. الاول بتبقى النار عاليه وبعد كده بوطي عليها. تمام. هنسيبها بقى على النار. وتعالى اقول لكم الطريقه التانية لتخزين الطماطم. الطريقة التانية لو انت جاية بقى مستعجلة بقى ولسه بقى مش هتعملي الطريقة الأولانية ديت، تمسكي الطماطم تغسليها كويس جدا تمام بالمية، وتشيليها في قلب الفريزر زي ما هي. ولما تحتاجيها تطلعيها تحطيها في مية، وبعد كده تشغلي عليها البوتاجاز. تمام. تديها غلوة. تمام. وبعد كده لما تلاقيها طريت وفكت معاكي تنزليها، تبتدي هتقشريها بمنتهى السهولة وتضربيها في الخلاط. دي الطريقة ديت يعني أنا لما ببقى مستعجلة بعملها بصراحة. تمام. لما ببقى جايبة كمية طماطم كتيرة جدا بعملها بالطريقة ديت. تمام كده. وبتطلع يعني حلوة جدا ولونها بيبقى حلو قوي قوي. تمام. نرجع بقى للطريقة الأولانية. الطريقة الأولانية بتاعتنا أهي، شايفين ابتدت الطماطم تنزل المية بتاعتها بالشكل ده. هنسيبها على النار لحد ما الاقي كل المية اتبخرت. تمام. وقوام الطماطم تقل معايا. تمام. عايزه اقول لكم وهأكد تاني، الطماطم في رمضان هتغلى. فلو جبتيلك مثلا 10 كيلو وخزنتيهم بالطريقه ديت هتوفري كتير جدا، لان طبعا الاسعار بقت غاليه. تمام. بعد ما طفيت على الطماطم، تمام، وبقت بالشكل دوت، يعني اتبخرت كل المية وبقت شكلها وقوامها يعني شبه متماسك، فيها نسبة مية بس مش كتير. ببتدي بقى اما تضربيها في الخلاط او اما بالهاند بلندر. تمام. تنعميها بالشكل ده. تمام كده. ولا حطينا لها اي لون ولا اي بابريكا ولا اي حاجة خالص. تمام. في خطوة مهمة جدا بقى. بعد ما انا ضربت الطماطم بالشكل دوت، انا عايزاها طماطم تكون رايقة كده وناعمة في نفسها. هعمل ايه؟ هبتدي اصفي الطماطم بتاعتي. تمام. انا دي المصفى اللي كانت متوفرة عندي. المصفى دي بتنزل شوية بذور سنة صغيرة كده. ممكن تستخدموا مصفى الفتحات بتاعتها تكون ضيقة قوي لو هتعملوا كاتشب او هتعملوا اي نوع مش محتاج ان الطماطم يكون فيها بذور. تمام. ببتدي اصفيها بالشكل دوت. التصفية دي مهمة جدا، بتطلع القشر بتاع الطماطم وكمان البذور بتاعة الطماطم، فبيديكي طماطم كده رايقة. شايفين كل ده طلع من كمية الطماطم اللي انا كنت جايباها. تمام. وفي نفس الوقت الطماطم بتاعتي او الصلصة بتاعتي شايفين حلوة جدا وما اخدتش وقت خالص. تمام مني. بتحط الطماطم على البوتاجاز وتنسيها بقى. تمام كده. بعد كده بقى بجيب اكياس بلاستيك. تمام. ببتدي اشيل فيها عصير الطماطم اللي انا عملته على حسب بقى ما هتستخدمي. ممكن تشيلي مثلا الكيلو يبقى تشيلي لتر، مثلا تشيلي نص لتر. تمام. انا لما اجي اعمل كاتشب طبعا هصفيها مرة تاني في مصفى ضيقة عشان لو في نسبة من البذور تتشال. شايفين طبعا وانا ماسكة كيس وقع في قلب الحلة بالشكل دوت. تمام. هنعبي واحد تاني غيره. تمام كده. عايزة اقول لكم بتوفري كتير جدا. تمام. وفي نفس الوقت احسن من الطماطم البيوريه الجاهزة. تمام كده.
طريقة سهلة وبسيطة. وانا عايزة اقول لكم الطريقة السريعة لتخزين الطماطم اللي هي تغسليها وتشيليها في الفريزر زي ما هي كده، دي طريقة حلوة جدا، والطريقة دي برضو حلوة قوي. تمام كده. بعد ما خلصت كل الكمية اللي عندي بالشكل دوت، شايفين يعني حاجة كده حلوة، وفي نفس الوقت ما اخدتش وقت منك، وفرتي فلوس. تمام كده. هتلاقي فيها فايدة جامدة جدا، احسن بكتير من الطماطم البيوريه اللي احنا مش عارفين مصدر الطماطم بتاعها ايه، لكن دي طماطم انت منقياها بنفسك. تمام كده. اتمنى فيديو النهاردة ينال اعجابكم، وتنزلوا تدعموني باللايك، ولو اول مرة تشوفوني تعملوا لي اشتراك بالقناة.